جنوب السويس المنطقة التكميلية من أهم المواقع اللي موجودة في القاهرة الجديدة التجمع الخامس. جنوب السويس مساحة الأراضي فيها من 400 ل 450 ل 500 متر، شقتين في الدور، بدروم وأرضي وثلاث أدوار وغرف سطح. كانت نزلت مرحلة فيها قبل كده وهي مرحلة الأراضي الأكثر تميزا، والمرحلة دي كانت فلوسها كاش وخلصت الثمن بالفعل وترفقت المنطقة بشكل مهم جدا. الموقع بتاعها على التسعين الشمالي مباشرة في الحد الغربي، وعلى الفيزون في الحد الشرقي، والحي التاني الفاصل ما بينها وما بين جنوب السويس بيت الوطن. وبالتالي الموقع واللوكيشن حلو قوي، محدش يختلف عليه، خصوصا ان هي عمارات استثماريه، مساحات صغيره محدقه، شقتين في الدور، ارضي وثلاثه، فهي قويه جدا. نزلت في اراضي المرحله العاشره دلوقتي. المنطقه ديت من المناطق اللي بشوفها مناطق حلوه جدا جدا جدا، يمكن احسن من الاوركيد، وان كانت منطقه الاوركيد جايه برضو في السكه. ايه اللي احنا ممكن نعمله في منطقة تكميلي او جنوب السويس؟ ان احنا لو عايزين نسكن في وقت اسرع من اي منطقة من المناطق التانية، لانها 4 مناطق بس وشقتين في الدور وكانت بس 60%. نزلت في المرحلة العاشرة اراضي ليها، وفي ناس كسبت فيها قطع. انا ناوي اصورها وانزل اصور على الطبيعة منها، فلو حد محتاج قطع هناك او اراضي هناك اصورها له، سواء في القديم في الاراضي الاكثر تميزا او في الجديد في المرحله العاشره، يبلغني فيها وهصورها له على الطبيعه وهقول له ايه هي ارقام القطع اللي موجوده فيها. المنطقه دي انا بحترمها جدا وبحبها وبشوفها من المناطق الواعده، زي منطقه النرجس الجديده. انا لسه مصور لكم النرجس الجديده، وعملت رحله من الاندلس ليها، هسيب لكم اللينك الفيديو، وفي نفس الوقت صورت لكم النرجس من جوه ودخلنا جوه النرجس. بحاول ان انا انوع، اعمل لكم فيديوهات داخليه في المكتب عندي وفيديوهات خارجيه من على الطبيعه، علشان خاطر نقدر نتكلم مع بعض ونتشاور مع بعض. مهم جدا وانت بتشتري في المنطقه التكميليه انك تشوف شركه ليها سابقه اعمال هناك، انك تشتري بسعر عادل هناك، انك تشتري بمساحه حقيقيه ونسبه تحميل حقيقيه، انك تراجع عقدك وتعدل عقدك. مهم جدا جدا جدا. مش شرط اللي انت تخليني انا معاك، ممكن تشوف حد تاني يكون عنده المصداقيه. انا بكون موجود معاكم لو حبيت، وده امر اختياري مش اجباري، بس انا بنصحكم عشان خاطر ما تغلطوش غلطه ناس غيركم وقعوا فيها وندموا. ليه؟ اتعلم من اللي قبلك. مش لازم تدوس على الطين عشان تعرف ان ده طين. طب ايه المطلوب منك؟ تاخذ بالاسباب. المطلوب منك تشوف سابقه اعمال، المطلوب منك تراجع ورق ملكيه، المطلوب منك تعدل العقد بتاعك، المطلوب منك تشوف التقسيمه الحقيقيه والعادله، المطلوب منك تشتري بسعر عادل. الحاجات دي كلها مطلوبه وانت بتاخد قرار في انك تشتري في اي حاجه تحت الانشاء. وطبعا بما اننا بنتكلم في الفيديو دوت عن منطقه جنوب السويس والتكميلي، اللي انا بعتبرها من المناطق المفضله او المحببه في قلبي، خصوصا ان انا اشتريت فيها من زمان، استلمت بالمناسبه. عشان كده بنصح كل حد يشتري هناك انه يركز في المعايير اللي انا قلتها، وانه يدور صح، وانه ما يتسرعش، وانه بس ما يسمعش كلام معسول وحلو ويجري وخلاص، وانه هيلاقي حد بيقول لك على شركه كويسه وحد تاني هيقول لك على نفس الشركه دي وحشه، هتسمع من ده كلام ومن ده كلام. بالله عليك شغل ده بس خلاص. كنتم بخير، ولا تنسوا الدعاء لاخي عبد الله بالرحمه والمغفره، واهلا بيكم في اي نصيحه في اي وقت، خصوصا لو محتاجين اكون معاكم في العقود وفي ورق الملكيه والسؤال على عرف الجهاز. يلا بينا. دمتم بخير، كان معكم محمد مهدي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.